Bon توفيق، هذه حياتي، الله يجيب لك ضربه، الله يجيبها لك يا توفيق. اللي عنده اي دعوه ويعرف اللي عنده دعاء مستجاب في صلاة الصبح يدعي الى توفيق مصيبه، parce que هذاك ماشي تاع هدايه، هو سفيان grand سبيطار. شابه ورده في la télé، راكم تعايروا فينا indirectement. شابه ورده في l'Algérie خلفتوا الشابة دليله وراجلها وصحابهم وكاع هذاك ال milieu. دروك الشابة ورده علاه chaque fois تجيبوا invité من وهران تجيبوا لنا واحد تاع كاباري؟ علاه chaque fois غير تسمع الضيف من وهران يخرج واحد تاع كاباري ولا واحدة تاع كاباريات؟ علاه؟ Est-ce que وهران فيها غير les cabarets؟ ما عندناش des gens cultivés؟ ما عندناش des gens قاريين، الناس متربيين، الناس sportifs، الناس تاع دين؟ علاه chaque fois تجيبونا هادو ما يشرفوش وهران وما يشرفوش l'Algérie وما يمثلوناش كاع و on est pas fiers d'eux، ما على بالناش بهم حنا هاد العباد؟ علاه راكم ديروا في هاد la publicité لهاد الصوالح؟ انا غادي نقول حاجة اخرى، سفيان grand سبيطار، عبالك بلي دروك في l'Algérie تهضر مع الشيبانيه عندها 80 عام تحكي معك على les cabarets تحسب عندها 50 تاع milieu. علاه؟ سفيان grand سبيطار دخل لنا الكباريات لديارنا، الكباريات دخلتوهم لنا لديارنا. تجيب des chanteurs négatifs تردهم positifs، و l'émission هذه حياتي يدونا عندهم لديارهم، يبغوا يبينوا لنا بلي دايرين situation. شي وحده تقول لكم راني نبني هنا، راني ندير في piscine هنا، والاخرى تقول لكم ما كنتش نفطر، grâce à les cabarets راني ناكل ونشرب، الحمد لله ربي رزقني. ويوروها لنا بدعية زعما مراة تاع دار. هادو راهم يقولوا للناس لا شتي ولدك ولا بنتك ولا رايحين الكباري يسهروا، هذه خدمة ودوك يديروا الدار كباري، فيه قبله فيه بيت وضوء. هذا هو ال message حاولوا توصلوه. شوف توفيق، الا انت عندك la débauche في داركم وانت efféminé، شوف les manières تاوعها في la télé efféminé. الا انت عندك la débauche، مكاش ال respect انت واختك وامك، الشعب الجزائري يمشي كيفك. هذه وحده. ما راكمش خايفين ربي يسلط علينا مصيبة كيما سوريا؟ راهم شامين العين، تلقى روحك والو، راك فاهمني؟ علاه chaque fois ديروا لنا هاد الصوالح؟ Bon ان شاء الله دروك حنا الحكومة الجزائرية ما نجموش نهضروا معاها، بترول، الغاز، هاد الصوالح سمحنا، parce que فرعون شكون نجم له؟ الله تعالى. قومها ما نجمولاش. حكومة جزائرية ربي هو اللي نجم لهم، وراهم يخلصوا. نعرفوا وحدين في القيادة ومن اولادهم يخلصوا، اللي مطلق مرته، اللي مرته، ما ندخلوش في les détails، ربي راه يخلص فيهم في الدنيا. لا بغى عندهم des milliards، حسبنا الله ونعم الوكيل. بصح دروك حنا كالشعب اللي نعالجوا هذه الامور، اللي حنا الشعب اللي نهضروا. شابه ورده في la télé، روح اليوتيوب دير شابه ورده قلع لي ودير حداها ST، مانيش باغي نقولوا شا قلع لي، قلع لي وقلع دير حداها ST، غادي تشوفها شا تغني. هذه تجيبها la télé، عار وعيب وبزاف. حنا شا غادي نقول لكم؟ الله يجيب لكم مصيبة، الله يجيبها لكم، الله يجيب لكم ضربه. هذا البلاد ميت فيها عقبه بن نافع، l'Algérie ميت فيها 1.5 مليون شهيد، 10 ans de guerre civile، مصيبة تجيب لي الشابة مقلة والشاب لوحة. الله يجيبها لكم. هذا ما غادي نقول لكم. واللي ينجم يدير un pas، غير بكلمه، غير بفيديو، غير un geste يدير، parce que نتوما غادي توصلوا لنا المصيبة، غادي نعيشوا اقسم بالله غادي نفوتوا على مرحلة تاع غبينه على جالكم في الدنيا وفي الاخرة. L'Algérie راهي امانه، كاع ما عطاتنا والو l'Algérie، انا ثاني ما عطاتني والو، الاخر ما عطاتهاش، هذا ما عطاتهاش، كاع ما عطاتنا والو، بصح امانه، هذيك امانه. عربي بن مهيدي، احمد زبانه، des artistes، des jeunes، beauté، caractère، physique، عندهم كاع les qualités. عندنا الغير على سمحوا في كل شيء وراحوا ماتوا مساكين، ماشي باش تجي الشابة مقلة والشاب لوحة يديروا كل شيء. وحنا على بالنا بلي كاع اللي صاري في البلاد surtout في وهران هو الفساد تاع كباريات، و le gouvernement algérien خرب له في كلش، ما تخربلاش في les dépositaires تاع الشراب و les cabarets. حنا هاتوا علينا نديروا فيه، وحنا ماذا بينا نهضروا خويا. و ils sont tellement malins، داروا لنا l'émission تاع واري l'ambulance هذيك. الناس من تشوف وحده خلصت 500 mille غير باش تخرج من الحيط هذيك، باش يبين لك بلي كباري حاجة كبيرة، راك فاهمني؟ هذيك publicité هذيك، كبروا لنا l'image تاع كباري في عقولنا باش الناس يديروا n'importe quoi ويروحوا يسهروا. وحنا نعرفوا les cabarets في l'Algérie، la débauche، la saleté، مشاكل، كل شيء. هذه وحده. وزادوا au même temps وغير في وهرنا داروا l'émission تاع الشيعة. علاه الشيعة؟ خافوا لكاش وحدين ياكلهم قلبهم على الفساد اللي راه في وهران، parce que فساد وصل les limites راه يدفق. كرياو لنا الشيعة، قال on sait jamais صحاب الحي الاخوة ينوضوا يشوفوا الشيعة، يلهوا مع الشيعة ويخلوا les cabarets tranquilles. حنايا 500 شيعي نكملوا معاه في جوج سوايع غير بالديك، غير بالديك، ما نضربوهم ما نحايروهم والو، بالديك نكملوا معاهم ويردوهم نردوهم للتسنن. هذا مكان. بصح ils sont malins، داروا لنا هاد الصوالح. زادت فرونس 24، شوف وين راحت، راحت عند بوشيه يدها قهويه، حسام تروح عندها فرونس 24، راك فاهمني؟ داروا له la publicité. هذا il représente pas وهران وما يبريزونتيش كاع حاجة في وهران. وما يشرفش لا اللي معاه علاه chaque fois يديروا لنا الصوالح. وواحد اخرى ثاني جابوا لنا ثاني واحد. Le seul comédien في l'histoire de la comédie algérienne دار rôle pédé في la télé، وراهم يعرضوه، يديروا la publicité، و en même temps قال لهم؟ قال لهم اللي نستعرفوا بعبدو كشخصيه. وري لي واحد في بلد مسلم هدر هذا الهضره، وري لي comédien قال لهم في بلد مسلم، في مصر، في العراق، في الجزائر، قال لهم اللي نستعرفوا بعبدو كشخصيه، بواحد مخنث كشخصيه. لوطي. هذه حاجة واحدة اخرى. وغادي نقول لك حاجه، les juifs ils ont même pas nucléaire ولا تكنولوجي باش يحاربونا. دروك غادي يكثروا لنا غير توفيق، هذه حياتي، سفيان Grosse Pétard، خاصاني، المنار، عبدو. Message واحد اخر، Système DZ هاد الخطرة قال لهم واري المنار وكاع حرزت تجيب واري المنار la télé ولا منا، اقسم بالله غادي تكريو guerre. حرزو تجيبوا لنا عبدو la télé. هذا هو ال message، واللي نجم يدير un pas يدير un pas خويا. وش باغي نقول لك؟ صافي، نقول لك حاجة فوزي خويا، قول لهم على راك تهضر كيما هكا ولا راني نهضر parce que c'est exagéré. رانا في l'Europe. ولا كيحاسبوك راك تخلص ولا يحاسبوك. راني في l'Europe وماناش نشوفوا هاد الصوالح اللي راهم صارين في البلاد. C'est exagéré، c'est exagéré اللي راه صاري في البلاد خويا، ما راه صاري في اي بلاد خويا في l'Europe. Pourtant la culture تاعهم هكذا، هاك عندهم la simplicité و proprement الكور. الا خرجت معايا نقيد من الداخل ومن برا، ما ندخلوش في les détails. حنا نهضروا على بلادنا، هذه بلاد خويا، امانه في رقبتنا، واللي راه ناوي النية ناقصه في ديك البلاد ربي يخلص فيه. وتوفيق ندعي لك من قلبي، الله يجيبها لك يا الرباني. تي والو، مريح مع ورده هكذا. هذاك اللي كان يلعب معاه الاول، هذاك ولد فاميليا، mais شاف مرته قلعت له هذاك، عرفنا l'histoire. هذاك مرته زقت عليه، قلت له انا خويا ما جبتش نشوفك مع الشابة ودليله وكاع منها، حبس حبس، هذه حياتي. بصح توفيق لا، توفيق انسان مخنث، il accepte tout، وحنا ما ناكسبتوش توفيق وما ناكسبتوش هاد العباد. وان شاء الله بربي اللي عنده message خويا يدير حاجه، اللي يجي يدير un geste في سبيل الله. في سبيل الله. ما كاش كاع اللي راه خالص في سبيل الله خويا. هذه بلاد ميت فيها 1.5 مليون شهيد، ماشي سهله. نحاربوا اللي راه الفساد. يتبان له normal، اللي راه يتبان له normal اش غادي يقول، واللي راه مايل مع هاد العباد الله يجعل ربي يعطيه ولاد كيفهم. هذه هي. ان شاء الله. الله يجعل ربي يعطيه ولاد كيفهم. والسلام عليكم صاحبي، وقطع فيديو. السلام. حبس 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 حبس، قول لهم توفيق ها ولا اوكي، ها ولا توفيق ها. توفيق. مسكين. الله العظيم العجل دله كيما العجل ركبه في عون، هذيك هي اللي خرجت عليك توفيق. السلام عليكم.